السلام عليكم. هذا الحرف ألف. ألف عندما يكون ألف بعد الحرف إنها تضيف صوت آ إليها. على سبيل المثال دال، دال ألف، دال ألف دا، دال ألف دا. عندما يكون ألف بعد الحرف إنها تضيف صوت آ إليها. على سبيل المثال دال ألف يعطي صوت دا، دا، دال ألف دا. دال ألف دا. هل يمكنك قراءة هذه الكلمة؟ هل يمكنك قراءة هذه الكلمة؟ دال ألف دا، دال ألف دا. دا دا، دال ألف دا، دال ألف دا، دا دا. دادا يعني الجد، جد. دادا تعني الجد أو جد. نون ألف نا ميم نام، نون ألف نا ميم نام. نام تعني اسم أو الاسم. نام تعني اسم أو الاسم. ب ألف با، دال ألف دا، ميم دام. بادام، بادام تعني لوز، بادام تعني لوز. ب ألف با، زي ألف زا، بازار، ري زار. بازار، بازار، بازار تعني سوق، بازار تعني سوق. ح ألف ح لام حال، ح ألف ح لام حال. حال تعني حال، حال تعني حال. خ ألف خ صاد خاص، خ ألف خ صاد خاص. خاص تعني خاص، خاص تعني خاص. عين ألف آ ميم عام، عين ألف آ ميم عام. عام تعني عام، عام تعني عام. لام ألف لا، لام لال، لال، لال تعني أحمر، لال تعني أحمر.